الشخير عند الوليدات في النعاس ديالهم كيقلق الامهات والاباء. عاده الشخير عند الكبار كيكون بسبب الارهاق او نتيجه مرض تنفسي معين، ولكن عند الاطفال اسبابه كتختلف وتاثيره ومضاعفاته كثيره. معنا الدكتور عبد الاله المدني اخصائي طب الاطفال بالرباط للحديث عن هذا الموضوع. صباح الخير دكتور. كي صبحتوا مزيانين؟ الحمد لله. الحمد لله. نعطي واحد التعريف للشخير وباش كنعرفوه راه الشخير عند الوليدات. الشخير عند الوليدات هو من تيكون الطفل ناعس وتيكون حال فمو ومرجع راسو شويه للور وكنسمعوا ديك الصوت ديال اللي كنقولوا ليه الشخير. كتحس ليه بحال هذيك الهواء اللي كيخصو يدوز ما تيخليش الصوت. ملي تنحلوا الشرجم ما تنسمعوش الصوت. ملي تيكون الشرجم مردود غير شويه وتيكون الكوروندير كنبداو نسمعوا واحد الصوت بحال هكاك. لان في النعاس اللسان تيطيح للور. اييه. ملي كيكون ديك فين كيدوز الهواء مسدود وماشي بحال اللي كيخصو يكون كيتزاد اللسان يطيح للور. اذا كيعطي بحال واحد النفاخه سديناها ولا بحال واحد الصفار. اذا داك الطفل تيولي كيشخر. هذا هو الشخير. نعم. الاسباب ديالو كثيره دكتور؟ الاسباب كثيره وتيخصنا ناخذوها بموضوعيه لانه هو حاله سهله. الاكثريه ما تيكونش مشكل كتحل، ولكن الاعراض ديالها بعض المرات ما كتبانش كلها ولا ما كنديوهاش فيها، والمضاعفات كتكون خايبه وكثيره. كيفاش تنعرفوا؟ بحال اللي قلت لك ديك الطفل اكثريه من تيكون ناعس بعض المرات تيسمعوا غير الصوت، يعني بان ما كاينش واحد انسداد الى صح القول بان من ولا صعوبه التنفس تقريبا. واحد الصعوبه في التنفس. بعض المرات كتكون الصعوبه نيت كنشوفوا ديك الصدر تيطلع ويهبط بحال الدري كيدابز باش يتنفس. بعض المرات الاطفال تلقاه تيكون كيعوم في العرق الليل ملي كيفيق ما تيعرقش. ملي كيكون ناعس هذاك العرق تيعني بان الجسم ناقص من الاكسجين. بما ان الاكسجين ناقص المخ ما تيكونش كيوصل الاكسجين بزاف، اذا ديك الطفل تيبدا يدير احلامات خايبين. تيبدا يحلم بزاف الليل كله لان المخ ما تيدوش من ستاد لستاد اللي المخ كيتخلص من ديك الحوايج الخايبين. ديك الطفل تيدور في بلاصتو بزاف، تيبدا يقلب البلاصه، ها هو عطى راسو لهنا، ها هو عطى راسو لهنايا. واحد الوقت كيبدا يتقطع فيه النفس، اذا تينوض بحال مخلوع. هو كيخلع راسو. ما كيتقطع بحال شي واحد قرجيتي ووقف عليه التنفس. اذا النعاس ديالو. وملي كيكون هذا الشيء غير مره مثلا في واحد اللحظه كنعرفوا بان ديك الساعه راه كاين غير مشكل، مثلا حلاقان فارنجيت كيكون غير مسدود كدوز. ولكن ملي كيكون هذا الشيء ديما ولا كل نهار تيكون مشاكل اللي خصها لازم الدواء، لان من بعد تيأثر على بزاف الحوايج، الاكثريه الوزن والطول ومشاكل اخرى. وممكن نعتبروا هذه الصفه وراثيه؟ كاين بزاف العائلات اللي كيكون مثلا فيهم بزاف تيتسموا عائلات تيشخروا، ولكن ما كاينش الجينات لحد الان اللي كيقول لك هذا كتاكد لان بالتاكيد راه وراثيه ولا ماشي وراثيه. امتى كتبدا تقريبا، او امتى كيبدا هذا المشكل ديال الشخير؟ شمن السن تقريبا؟ وهما الاطفال اللي عاد تولدوا ديما تيكونوا عندهم ديك الجديدات مازال ما دابوش تنقولوا، فهمتي؟ كنصبروا عليهم كاع. كان الاطفال اللي تنقولوا لعبوا من الصغر كنديروا حنا بحال هكا زعما كشخر. ولكن ملي كيفوتوا ديك العام ونص ولا عام كتولي ماشي كيولي مشكل. اذا تيخصنا لازم نشوفوا واش ديك الطفل عنده الحلقان، واش ديك الطفل عنده ديك الجلود ديال النيف، واش الطفل بحال اللي قلنا الباح السمنه الفريطه حتى هي كيكون ديك الحلق كله منفخ بالشحمه تحت ديك الجليدات تيكونوا كلهم منفخين. اذا تيخصنا نقلبوا على الاسباب. نعم. شنو الاخطار والمضاعفات اللي ممكن توقع في هذا المشكل هذا ما تعالج؟ مثلا اللي كيكونوا كبار وبزاف الحلقه مسادين الحلق والجلود سادين النيف. بعض المرات الطفل كيدير توقف على التنفس. نعم. لابني. وبعض المرات التنمر سوبيت الله يحفظ. كاين واحد الوقت كيتوقف كل شيء. هذا في حالات اللي قليله الحمد لله، ولكن تقدر تكون. نعم. بان ديك الطفل بحال اللي قلت الاكسجين ما تيمشيش في الجسم اللي كامل، لان النعاس من صحياتنا عند الطفل كثر. اذا ديك الجسم كثر من صحياته ما تيتنفسش مزيان، ما تيوصلش الاكسجين. اذا الوزن تيقال، الطول تيقال، المخ
تيكون ماشي واصلوا الاكسجين، اذا كيتعب وكيترهق حتى الحفظ وهذا تيكون ناقص. يعني التركيز ما كيكونش. ما تينعش، تيصبح سخفان وديما عيان وديما تينعس في القسم. ديك الطفل ما تيكونش تيوالم من اصل الاصدقاء ديالو في المدرسه. اذا كاين مضاعفات اللي كثيره وخايبه. نعم. كيفاش نمشيو للعلاج دكتور وباش تنصحنا؟ العلاج خصنا نتاكدوا من السبب. كنشوفوا اللوزتين ولا الحلقم كنقولوا، اذا كانوا كبار وسادين الحلق خصنا نتحيدوا. كنشوفوا واش عنده جلود النفس، عنده واحد الراديو ديال الانف تيبان لنا جلود سادين الطريق اللي كيدوز لنا الهواء. كيتحيدوا هادشي كلشي كيتحيد في واحد نص ساعه، وفي العشيه كيمشي الطفل للدار كأنه شيء لم يكن. نعم. وديك القضيه اللي تيقول لك فيها المناعه وهذا بزاف الناس ما عندها حتى شي هذا، لان ديك الحلقه بحال اللي كنعطي مثل الناس بحال عندنا شي قشره ديال العسكر فيها 5 عسكريين داخل وجوج في الباب. اليوم الحلقه ماشي الا حيدنا جوج في الباب صافي راه مشات القصاد غيدخل العدو. ما يدخلش العدو اللي هو الميكروب، لان ما تيأثر بوالو. لان العكس هو اللي خايب، لان ديك الحلاقه ملي قاسوا القلب كيصدق الطفل عنده مشكل ديال الروماتيزم القلب. الا بعض المرات بحال يقول الطفل ما تينعش مزيان. هذا موضوع مهم دكتور عبد الاله المدني. غدا نفتحوه ديال اللوزتين ولا الحلاقم. امتى كنوقفوا عليهم باش نحيدوهم، ولا تحيدوا واش كاينين اخطار واش كاين اعراض تماما. غدا ان شاء الله هذا موضوع هذا موضوع ان شاء الله حنايا حددناه من اليوم. نمشيو معك لطرق العلاج. كاين مثلا النظافه في الدار، يعني نوقف على وليدي في الليل انه يحك سنيناتو النيف ديالو يخوي. نعم. باش يتنفس مزيان. نعلمو يخوي حلقو، لان الاطفال بعض المرات تكون ديك التخيمه مخلينا في حلقهم. ملي كايناس كتبان بحال انكلاطي طالعه هابطه تخنقو. نحاول نعسو على جنبو، نعلمو ينعس على الجنب باش ولا على الظهر ولا على الظهر مثلا. على الظهر نعس على الجنب كاع. وممنوع ينعس على كرسو، لان دي فوا كيكون اختناق. حتى الوزن اللي كيخلق مشكل. نحاولوا نتبعوا شي نظام غذائي، واخا الوليدات شويه ما كيمشيوش على النظام الغذائي من الاول، يعني غير نحاولوا ما امكننا نقصوا شويه. الاباء ماشي ديال الطفل. لان انا شكون تيجيو كياكلوا غير بلا ما نسميو. عرفنا. كنظن هذاك السيد ما تيجيش يدق علينا في دارنا يقول لنا عفاك كلوني. نعم. والاساس الاطفال تيقول لا كلاليه بغاليه هو اللي هذا هو بكاليه. راه الطفل عنده عامين ماشي هو اللي تيحكم. نعم. هذا مشكل اخر وكبير بزاف. نعم. التغذيه عن الطفل مهمه جدا جدا. غير هذيك ما تطبقش عليا في الدار، وما يمكنش انا نشربها هو تيشوف فيا. عرفنا. اذا هذا مشكل اخر. ثم واحد المشكل كبير اللي خصو اللي 90% السبب ديالو الاباء. نعم. وكنبداو في لي فاغين من 6 شهور هما في الفارينه، هذا سميه زوينه، هذه كتعوض ولي فيتامينات على والو. راه الفيتامينات كلهم عامرين بمواد زائده اللي كنكثر من الفيتامينات كيولي تسمم ديال الطفل. ولي كومبوت الجاهزه اللي في الاسواق الممتازه اللي معنا ما نديرو بها ممكن نصاوبوها في الدار. حصلنا مسافر واخا ما كاين ما احسن من ديك نصوب في الدار وعارفين شحال كميه السكر، عارفين شنو زايدين فيه. هذا المشكل ديال الشخير الا ما تعالجش دكتور واش كيستمر حتى الكبر؟ كيبقى حتى الوليد كيكبر؟ يبقى حتى الكبر اذا كان حلق كبار ويتطور مثلا يقدر يتطور بالمضاعفات بالمضاعفات ديالو. نعم. شكرا لك دكتور عبد الاله المدني. غدا ان شاء الله نفتحوا موضوع ديال الحلاقم اللوزتين باذن الله. معك اكيد كنتعرفوا على معلومات طبيه وكتعطينا نصائح علميه. شكرا لك وشكرا على حسن الاستجابه للقاء المفتوح. شكرا لك دكتور عبد الاله المدني.